اهلا وسهلا فيكم بالفيديو السادس من سلسلة 15 يوم خلال شهر رمضان. فايت عليكم بحماس يعني من اول فيديو بما اني ساحب. يعني قبل ما نبلش اشتركوا بالقناة وحطوا لنا like وخلينا نوصل ل 10000 مشترك اخر الشهر. واذا كنت جديد على القناة او اول مرة عم تشوفني بحب لك اني عامل مسابقة. اي نعم، كل اللي عليك انك تشترك بالقناة، تبعت الفيديو لاصحابك لنوصل 10000 مشترك لاعمل سحب اخر الشهر وبس. فيديو اليوم بدنا نعمل ردة فعل على ترند. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، خلي بالك من الواد وبس. خلونا نبلش، خلونا نستفتح الفيديو بأم البيس هي ومحمود ونشوف، لانه هن عاملين الترند كمان، هذا الترند عاملين فيه مشاهير يعني. خلونا نبلش بأم البيس ومحمود. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه يا سعاد؟ الواد زعلان كده ليه؟ محمود شلون متحمل سعاد هيك كلها قاعدة فوقك؟ طبعا كالعادة ام البيس ومحمود يعني مبدعين ما شاء الله عليهم. طبعا هذا الترند يعني شغل تبع جيب العيد معلم، في كتير عالم جايبه العيد فيه، وهلا بدنا نشوف معاكم، بدنا نعمل ردة فعل العالم شو مخبصة. انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا. هذا العيد اللي انا عم بحكي لكم عليه، بياخذوا لك الترند محتوى، مو انه محتوى، انه بياخذوا حالهم محتوى انه يطلعوا بالترند بهالاشكال المخزية. يعني هو الترند عبارة عن انه تكون فوق البنت يعني ولا الشغلة يعني وبزت الكاميرا وبس. اما لا، هدول اخذين الشغلة رقص ومدري شو، فاتحين dark web بالانستغرام. قلب كندا وايه انا كذا. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه يا سعاد؟ شوفوا لأي حدا fans لهدول الشخصين، أنا هذا الإنسان يلي اسمه طارق طاهر، اللي هو طارق أظن اسمه، إيه طارق. هذا الإنسان يعني ممكن أبلعه، فيديوهاته حلوين شوي يعني، هو زنخ شوي، بس الإنسان اللي معه هذا وائل عليه وعلى فانزاته الصراحة. هذا الإنسان لأنه لما نزل على سوريا أي شاب كان عم يجي يطلب يتصور معه أو يعمل شي قصة أو ينزل معلم reel على الانستغرام، يقعد يقول له أنا بعتذر، أنا عندي شركة، أنا متعاقد مع شركة، أنا ما بقدر أصور معك، ويطلع بنفسية كتير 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 مزفتة، نفسية مزفتة كتير. لأي شخص fans معلم أنا ما بعتذر لك. قلب كندا وايه انا كذا. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه يا سعاد؟ الواد زعلان. شو هالشوكولاتة؟ والله شوكولاتة وسعاد وكل شيء والترند. قلب كندا وايه انا كذا. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه يا سعاد؟ الواد زعلان كده. هيك الواحد بيعمل ترند بطريقة نظيفة، مو نظيفة كتير بس بنتقبلها يعني، 7 من 10 مقبول منك يعني، ها شي نظيف شوي يعني. قلب كندا وايه انا كذا. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه يا سعاد؟ الواد زعلان كده ليه؟ انا ما عاد اعلق، ما عاد اعلق على حدا، ما عاد اعلق على حدا، بدي اشوف العالم شو عم تعلق عليكم. خلينا نشوف التعليقات. او لكم بلا ما اشوف التعليقات كمان، لانه ما شاء الله كمية الزحف والمعمعة بالتعليقات مو طبيعية. شوفوا كلهم بنات، والاقلية الموجودين الشباب كلهم عم يزحفوا. يا جماعة ام البيس مشاركة مرتين بالترند، بس هالمرة مو مع محمود، مع اخوها. خلونا نشوف. وايه انا كذا. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه يا سعاد؟ نفس الحركات ام البيس، بس تحسوها هون bad girl معلم. وينك؟ بجيب له شوكولاتة، هجيب له الشوكولاتة. حلو حلو ام البيس، في تطور، بس ما شاء الله ما في ترند ما مشاركة فيه ام البيس. قلب كندا وايه انا كذا. طب خلي بالك من الواد، انا نازل يا سعاد، هجيب له الشوكولاته واقول له تاتا تاتا. الواد بيعيط ليه يا سعاد؟ الواد زعلان. عيب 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 هالحركات يا اخي، عيب. اكيد عرفتوا له هذا، هذا نفسه صاحب غنية بدي اتذكرها تبعت هي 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 كلها حنية. سبحان الله، كل ما فوت على اليوتيوب وفوت على ال shorts بيطلع لي هذا الزلمة، هو وخطيبته وحبيبته، الله يستر عليها، يكونوا هن عاملين الترند وعاملين شي 1000 فيديو على هذا الترند. خلص يا اخي، خلص خلص. بس هذا كان فيديو اليوم. بعرف هذا الفيديو قصير كثير، بس يا اخي واقسم بالله المرض هالكني، الي اكثر من اسبوع مرضان وتعبان. بس خلص اخي، انتوا ادعوا لي اني طيب ولا راح اعوضكم فيديوهات يعني، بس طيب شوي. سبحان الله المرض ما عرف يلبسني الا برمضان. بس هذا كان فيديو اليوم. اشتركوا، ايه رح ارجع لكم، اشتركوا لانه التفاعل ميت عندي، وتفاعلوا لانه 80% مو مشتركين بالقناة. هذا حسابي على الانستغرام، تابعوني، نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم.